نمشيو نشوفوها نتوما معانا. سبحان الله العلي العظيم، ديما حتى كديري الحاجه عاد كتقولي حيديها في المونتاج. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد معايا، وصفه جديده ان شاء الله. خليكم معايا. كنبداو ان شاء الله. هاد الوصفه سميتها شاورما، انا تنقولها ميني شاورما وكل واحد شنو تيسميها. هادو النوغيت قليتهم. هادي النوغيت 30 درهم. هادو راه قسمتهم في النص 30 درهم. خديت 15 درهم طويله و15 درهم قصيره، شويه ديال البصله وشويه ديال المطيشه. هذا الكيري ديال ديك النهار اللي كنت خديت الخس والخبز ديال الطاكوس. وهادو دوك القريرصات باش كنجمعوهم راه الباكيه كدير ب20 درهم، فيها 100 وحده. تقدروا تستعملوها وتعاودوا تخبيوهم مره اخرى. وهاد لاصوص خديته باش نصاوبوه في الخبز. وهذا الكيري راه ديك النهار كنت قلت لكم بغيت ندهن به، فكنبداو على بركه الله. هنايا جبت هاد الطوابع بجوج باش نقطع الخبز ديال الطاكوس، حيت باقا ما عرفتش الى واحد اللي غادي يجيني قد هذاك النوغيت. فقلت اللهم نجبدهم بجوج ونجرب. نجبدو بعد هذاك الخبز هو الاول، ما نكونوش دايرينه في الثلاجه، حيت درناه في الثلاجه كيقصاح. صافي دابا كنبدا نجرب فيهم الى واحد، حيت خاصني نجربهم وما حدي باقا ما قطعتش بزاف، حيت لا قطعت بزاف غادي يصدقوا غير ضايعين. صافي دابا كنجيبو هذوك النوغيت اللي عندنا وكنبداو نقيسو عليهم. انا حيت هذوك النوغيت الاخرين اللي صغار قطعتهم في النص باش يعمروا ليا هذيك الخبيزه كامله. فهنايا جاوني الاخرين حسن، هذاك الطابع الغوص جاني حسن من الطابع الابيض. كنديروهم في المقله باش يطيبوا شويه، حيت الا ما طابوش في المقله ما غاديش نعاودو نطيبوهم من مورا ما غنعمروهم. صافي مورا ما كنجبد حيدوهم من الطاوه ضروري كنكونوا مفرشين ليهم يا من يدل يا هذا الورقه ديال الفران يا اللي كان باش يعرقوا، حيت الا خليتوهم هكذاك غادي يقصاحوا ما غاديش يبغيو يتلواو لكم. فما تحيدوهم من فوق البوطه زعما من فوق المقله، ضروري ما ديروهم في اللي كان الندل ولا اللي كان. صافي دابا كنبداو نخدموا بهم. وما قلت لكم في المقادير في الاول، الفرماج كيبقى اختياري، سواء بغيتو ديروه سواء ما بغيتوش، غير هو كيزين شويه الجناب وصافي. صافي دابا كنبداو اول وحيده. انا ما غنزربش الفيديو باش هكذا تشوفوني زعما كيفاش كنلويهم. هما راه ساهلين ماهلين ساهلين ملي كنقول لكم شي حاجه ساهله راه بصح ساهله، راه ما فيها لا طياب لا فران لا حتى شي حاجه. والدراري الصغار كيبغيوهم بزاف. اغلبيه في لي زانيفرسير اللي كنخدم كيطلبوا في المالح، كيطلبوا هادو وكيجيوني انا على راسي كيجيوني ساهلين. صافي هاد القضيه عاد تعلمتها في قهوه عند بنت عمتي. كنجيني هكذا دارون ديك النهار الطاكوس، فبقيت شديتها زعما من عندهم. صافي كنبداو بالخص هو الاول. كنديروا من موراها ديك شويه د البصيله وشويه ديال المطيشه. انا حيت ما عنديش ما كنتش خديت هذاك الكورنيشون نسيتو، ما حتى هو راه كيدار، غير انا كنت ناسيه حتى بديت كنصاوب في هاد الخبيزه عاد تفكرت راه نسيتو. فصافي شوفوا شحال سهله بصح سهله. ملي كتجمعوها بحال هكا كديروا لها ديك القريرصه في الجنب زعما في الفوق وصافي. نفس الشيء عاوتاني كنعاودو نديروه مع الخبيزه الاخرى، غير حيت انا نوات درت هذيك فيها هذاك لاصوص ودرت الاخرين درت فيهم هذاك كيري. كاين اللي ما كيبغيش هذاك لاصوص ديال الطاكوس وبيكي، المهم داكشي اللي كنعمرو به طاكوس كاين اللي ما كيبغيش. صافي حتى هي كنمشيو بحال اللي درنا في الاول كندهنوها. انا راكم عارفيني مع المالح كنبغي نعمر كنبغيش المالح يجيني ناقص. صافي كنديروا عاوتاني شويه ديال الخس شويه ديال المطيشه شويه ديال البصله، وكنزلوا هذوك النوكيطات الوسط حيت انا وحده قطعتها على جوج. صافي وتا هي كنجمعوها بحال الاولى.
صافي هنايا كنجمعوها بالقرارصه حتى هي بحال الاولى، غير هادي كنزيدو فيها شويه ديال الفرماج في الجنب، وكنقول لكم كيبقى الفرماج اختياري، غير هو كيعمر شويه، وانايا الاغلبيه كنخدمهم بلا فرماج. هادو غير بغيت ندير فيهم الفرماج باش نعلم ديال كيري من الاخرين. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم، راهم كيجيو ساهلين وما كيديوش الوقت تاع نهائيا. ودابا انايا نقول لكم يلا معايا شويه للطبيعه، نبدلوا الجو شويه ونخرجوا من الكوزينه كالعاده. رجعت لكم البيكنيك اللي كنا عوالين نديرو، جيتهم معطله وبصح كنت عيانه وحق الله الرواح ما شكيت عليكم، ما تنبغيش ندير عليكم الشكاوي. جبتكم معايا الغابه، هاد الغابه جات في طريق قنيطره كتفوتوا مهديه. المهم زويونه، انا نهبطكم معايا دابا نوجدوا داكشي ديالنا اللي جبنا معانا، وكنتمنى يعجبكم الفيديو ان شاء الله، وما ديوش على الصوت مصاوب راه البرد. وانتم معايا حبابي. مثلا الرسمي ديال ديما، مثلا الرسمي ديال كل خرجه. واه حرقت اتاي كويسات ديال مرجان، حرقت اتاي. عاد نعمرو مشى عليا الحال، راني قلت لكم جيت معطله راه قلت لكم تعطال مشى الحال. دابا عاد نعمرهم غير بالعصير خفا زربن خفا زربن. كنا بغينا نعصروا العصير ساعه مشى الحال باش نعصر العصير غنقعد عام وانا اصلا معطله. صافي واحد الفرماج ديال هادوك طاح. هذا راه ب5 دراهم، هذا راه ب5 دراهم. نديرو فيديو على 5 دراهم دابا ان شاء الله. مشاو ماما امين. ايه هادو الخبيزات ديال اللي درت البارح، وهادو بيتزات صاوباتهم زنوبه زنوبه. لا سكتي راني قلت لاباط ليس من بهم وهادو ميني شاورما، وهادو لي كاب كيك. وكنت بغيت ندير ديال الشكلاط ومشى الحال، راه قلت لكم مشى الحال تعطلت. المهم وهذا اللوتشين ديال الحانوت. هما البقيرات فين سارحين
والكلاب مدابزين غير بيناتهم مدابزين وتيتنابحوا، شي حاضر غنم وشي حاضر بقر ومضاربين، وانا حاضيه معاهم هما. وامير شاده بواحد الجريه عندك طيح. شو انا يا على راسي فضلت هاد البلاصه هادي حيت خاويه زوينه. اجي عندك طيح. نمشيو نلعبوا الكره. نمشيو نلعبوا الكره. فين الكره؟ نمشيو نلعبوا الكره مع ماما راه الكره. يلا نمشيو نلعبوا الكره عند زينب. قول كوكو، قول لهم كوكو. نو يلا نمشيو نشوفوا البقيرات. يلا هما والله الا شوف بصح خفتي منهم. الكلاب ما خفتيش منهم والبقر خفتي منهم. يلا نمشيو ناخذوا الكره نلعبوا انا وياك. اوكي الرضا. ايوا شويه مبقاتش رضا. ايوا اختي. شكرا شكرا جزيلا يا امي. شكرا يا امي. والله الا هاد الكويسات صدق فيهم اتاي زوين. كبش لا باقيش. هو كبش لا باقيش. مسكينه الترموسه المساند الرسمي. صبيبيق الصح والعافيه. هايك صغيره بس بعد تنام. انا عجبوني هادو عجبوني، جاوني مفشفشين هادو. ما كنشكرهمش حيت ديالي. لا انا عجبوني هادو شاورما. حيد ما بغيناكش باب. لا جي هاك اجي. ما بغيناكش باب حيد. نو شنو؟ يا تخشيش ليا وجهي في الكاميرا. نو تاع الشيطان. راه انت اللي زوين. خليني نشرب كافي دوتر وبعد مني. وماما شداني. كتفلي ليا القمل. وصافي هدا خليني راه دايره فيديو. يا رب العالمين. اجي امين. زينب عطينا شنو سميتهم؟ شنو كنتي تقولي ليهم؟ الرياكشن ديال الماكله اللي مصباحو انت. ايوا اختي شنو نقول لك انا هادو شنو هما هادو عجبوني. غير هما تيبغيو يتكالوا سخان وما بنانين وزوينين. شنو اخر بغينا نشكر لك هاد الميني وراب درتي خطير. شنو سميتو؟ ميني وراب. وانا مصباح وانا تنقولوا ميني بيتزا. ميني شاورما ستيتو. صافي ما علينا. المهم زوين وبنين الله يعطيك الصحه. وشنو اخر اختي؟ وبلا ما نقول لك هادو اصلا كنتي ديما كتخدميهم. الماحي كديري لنا مره ولكن كيجي زوين الله يعطيك الصحه. يا ناري عليك اش كديري. نسيت البيتزا. البيتزا راه انا اللي صوبتها. البنات صوبت لاباط وصوبت لاباط قلت لكم شريناها من بيم. المهم البنات بغيت نبان حادقه وصافي. انا اللي صوبت هاد لاباط زينه. وشنو اخر؟ شنو نقول لك؟ الفرماج كيصاوبوه في الدار. كيقولوا كيصايبوه ولكن ما كيطلعش بحال ديال الزنقه. المهم البنات هاد الفرماج راه تنصاوبو انا. داكشي مقاله ديال ايطاليا. شفتوه معايا في الفيديو ديال المرجان شريته. لا تنقول لك هاد تقولي تا هو اللي انت اللي صاوبتي. صغيرين انا اللي لا عندي. لا ماشي اللي صاوبتهم. شحال لقيتها؟ شنو انت؟ في واحد المحبقه ديالي مصوبه انا بسميتي. شوفي التليفون انا كيبان. كتصاوبهم هي كتزرعهم. ايوا ما نقولش لكم انا اللي عصرت الليمون. هي عصراتو
من عند مول الحانوت وهي كتعصر فيه. كيجي على مشيشاتو غزال. والله يعطيك الصحه اختي لوبنا. كيجي على مشيشاتو. كتبغى شوفوا غندير معكم فيديو ديال 5 دراهم حيت بصح لقيت معن واعرين 5 دراهم وحق الله زوينين. ما حتى هاد رمضان جاي نديروا فيديو د 5 دراهم. شنو بغيتي تكملي؟ مشيت لي الهضره كانت غدير لنا واحد الكابيك عزين ولكن ما كفاش الوقت. راني اتصلت عليهم كتحشي لي الهضره بالفن. المهم احسن ما كفاش حاجه الوقت كتحشي لي الهضره بالفن. المهم احسن حاجه عجبتني في هادشي كامل هما هادو زوينين وشاشين. زيد شوف ها انتما انا ماشي زعما حيت اختي كنشكرها لا ماشي حيت اختها حيت المعده ديالها عجباتها صح زوين حيت هي اللي ما كتعجبهاش شي حاجه كتشتي ما تنقولش زعما هما الله كيعرفوك يعطيك حتى يعرفوك ما تنقولش الله يعطيك الصحه كنقول غير زوين وصافي صافي بركه عليا صافي. شنو اخر باقي نشكر خلاص اتاي ذكر انا اللي صاوبت حاجه باينه والله انا اللي نقول انا اللي صاوبت هادو والله حتى انا اللي جبت الترموسه وصايبتها انا اللي صاوبت هادو يلا شوفوا هي صوبت زوينين. كل شيء انايا غير كنت الله يعطيك الصحة. كنفيلمي وتنقول انايا وصافي. وهذه بنينه بزاف تاهي ولكن داكشي صاوبتي بيديك زعما هو هذا التفاصيل. المهم ما تنساوش اختي بلايك وسبسكرايب بارطاجيو الفيديو مع صحابكم. صحاب زين بارطاجيو الفيديو عندكم صحابي كنشوفكم بارطاجيو الفيديو عندكم وصحابي بارطاجيو الفيديو عندكم المهم أنا نقول عائلتي لك كيكة بارطاجيو عزيزة. الفيديو عندكم لي كابيك عزينه خصها تعاود ديرهم لي كاب كيك عزيين مثلا آه. الشوكولا لي كاب كيك عزيين الشوكولا. غادي نديرهم ان شاء الله حيت راه والله ما قدني الوقت راه انا نحمد الله اللي جينا بعدا جينا. هنايا المهم الدنيا هنا زوينه والله زعما لو كنتو باغيين تمشيو للغابه وعكفتو هذه قريبه. المهم ها نتوما معانا الا مشينا شي بلاصه اخرى لا مشينا شي بلاصه اخرى وها نتوما معانا كارفور اليوم حل غنمشيو نشوفوا واقيلا غنمشيو نشوفوا بانوا ليا دايرين شي بروموسيونات هي الدنيا عامره بحال اول مره بانوا لي دايرين شي بروموسيونات غنمشيو نشوفوهم. ميمه كتعيط واخ ياك ميمه كتعيط. غنمشيو نشوفوا كارفور راه داير شي عروض يلا حل اليوم كان ساد كانوا كيصلحوه ومشيو ترى يا اختي يا ناري خلي شويه الناموس قددني ومشيو نشوفوها نتوما معانا. سبحان الله العلي العظيم ديما حتى كديري الحاجه عاد كتقولي حيديها في المونتاج وانا ديما غنبقى نقول لك ملي كتقولي حيديها ما غنحيدهاش الا ما قلتيش حيديها غنجي ندير المونتاج وغنحيدها بقيتش تقولي حيديها واخا يلا حبابي هانتوما امير يلا حبابي هانتوما معايا وتبقاو على خير هرس يلا باي باي عليكم. شنو هادشي عندي هنايا ناموسه بنت الحرام كانت واقفه ليا هنا وانا تنقول هادشي كيقدد فيا. يلا الاخوان ريح الطوموبيل يلا الاخوان انتم معانا. دابا احنا غاديين للكارفور ايوا الخوت احنا دابا غاديين للكارفور غنمشيو ماما حطينا ملي كنا راجعين من الغابه حطينا مشات تشوف واش كاينه شي حاجه وعاد دابا غنمشي نشوف معاكم ونصور وإلا لقيت شي حاجه رخيصه كالعاده غادي نوريها لكم يا ربي نلقى شي حاجه رخيصه. انا باغا شي حاجه رخيصه ديال العواشر ديال رمضان والميعنات اللي كيتحطوا وداك الذواق وداكشي. المهم الى كارفور المهم الى كارفور احنا وصلنا دابا ني تنقلب معكم الكاميرا. ماما 19 زوينه هادي زوينه وهادو ما عرفت شحال دايرين ما فيش الثمن صح حتى من جهه اخرى ما كاين حتى هما شوفي زوينين ناخذ شي واحد هذا تا هو 19 الابيض حسن عندي هذا تا هو ديال رمضان سوبيره ديال رمضان زوينه هذه زوينه. ماما شوفي هذه تحط وسط الطبله ما لقيتش الثمن ديالها.
قبل هاد الكوزينه. ماما عقلتي على هادو كانوا عند الميمه بحالهم، عقلتي عليهم؟ كانوا عند الميمه كانت كدير لنا فيهم العصير بالباربا والليمون. رمضان ديال الطوط رمضان نيت ما شفتش الثمن. 300 هادشي اللي هنا ما عرفتش شحال. 300 الوحده. ماما كبار، عرفتي بدلو فيه شحال من حاجه. حنايا اللي حافظين زعما كنت بقنت، حنا اللي حافظين وكنت بقنت ما بقيناش معقلين عليه. شي زوين وانا نقلب لكم تشوفوا شي ديال النباتات ولا شي رجع. دراهم معرفتش انا فيهم غير 6. هادو اللي زوينين، الاتاي هادو. انا عندي هادو القهوه سلاوليه تهرسوا كاملين. هادو كنت خديتهم ديك المره وتهرسوا ليا كاملين. نشوف شحال دايرين 9 دراهم تهرسوا لي. هادو كاملين بقاو عندي غير شي 3. المهم هكا حسن 6. غناخذ هادو 9 دراهم. مولفه كناخذهم ب 420. بحال هادو اللي شفت عند هادو بقاو مفرومين. غناخذ هادو. عجبوني الاخرين اللي مدورين. وهادوك هما اللي بغيت. ها هما هادو ماما. وهادو تاني ما بقى حتى واحد. وين عرفت. شوفي هادو ماما الاتاي. عرفتي هادو الاتاي لاياس غير هذيك الدكه ديال مور الفطور. اختي صغيره بزاف. يلا هادو هما اللي كيديروا فيهم دابا داكشي ديال المالح. هذيك 50 درهم. ايتو شحال صغيره زوينه. 500 درهم صغيره بزاف. 500 ولكن راه فيها الريوسه. الطبله هذه زوينه 2240.90. المهم زوينه حنا ناخذوها. المهم هاد الطوابل راه زوينين عجبوني زوينين. شوفوا هاد الطابليه ب 19 درهم خديتها. خديت الطابليه لرمضان. نفتي نمشيو نشريو هذا وانا واخده الطابليه. ماما الخوت عاد خرجنا ولكن جينا معطلين. بداو كيخرجوا الناس حيت 8. وغدا ان شاء الله نمشي للدار ندير معكم مشترياتي من كارفور. وغدا ان شاء الله خصني نجي بكري باش ندور قنت بقنت. واخا قالوا لي ما اليوم حابسين التصوير ما كيصوروش الناس ما عرفتش علاش. وقال لي السيد اللي خدام تمايا قال لي انا قينت اليوم خدام غير مع الناس ديال اليوتيوب ما كيصوروش ما عرفتش علاش. المهم انا نمشي للدار ونوريكم شنو خديت. وغدا ان شاء الله عاوتاني خصني ضروري نعاود نرجع باش ندور قنت بقنت باش نعرفوا. حتى انا نيت ما عرفتش باقا ما عرفتش قناتو. المهم انتم معايا حتى للدار ونوريكم شنو خديت. باي باي. خوت انا رجعت لكم البارح ما قدنيش الوقت باش نسجل لكم الفيديو ديال شنو خديت. شوفوا القلفه داكشي ديال على الطبيعه. اصلا خديت هاد الطبله باش نجلس على القلفه. المهم ها هما الكيسان اللي خديت. البارح ما جيتش بكري وكانت صافي مشى الحال. بلاتي نحل بغيتي نوريو الكيسان تبع. هاد الفريق كنت غنهرسو. انا باغا نحل داكيه باش نوريك الكيسان. ها هما شو كيتيجيو زوينين. انا ما شريتش شي حاجه بزاف غير شويه ولكن غير بغيت نوريه لكم. ها هما خديت هذا 19 درهم زوين. سيدي 19 درهم الكغادان رمضان اي حاجه كتدخل في الفرن. المهم زوين. خديت هذه الشلاضه وكلشي اللي عجبكم ديروه. المهم زوين
ب 21 درهم، وخديت هذه 19 درهم. داكشي ديال الريكلام الرباخه زوينه، عجبني المنظر ديالها. وتنقول لكم شكرا على متابعه الفيديو حتى الاخر، وكنتمنىكم تبارطاجيو الفيديو، تلايكيو وتابونيو، واللي باقي عمرو ما شاف القناه ديالي يدير ليها ابوني، زعما اول مره يطيح فيها في روشيرش يدير لي ابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يطلعوا لي ديالي. ومرحبا بكم، وان شاء الله نتلاقاو في فلوق اخر وفيديو اخر. عليكم، باي باي.